أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر، لام نون زبر لن، نون صاد زبر نص، لن نص بازير بي، لن نصبر را زبر را، لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك، ربا زبر ربا زبر با ربك، يخرج لنا مما، ميم ميم زير ميم ميم ألف زبر ما، مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم، فا زبر فا همزة نون زير إن نون زبرنا، فإن لكم ما، لام زبر لا كاف ميم بشكم ميم ألف زبر ما، لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، بازر بي غين زبر غا بغا، ضاد زبر ضا بغضا، باميم دو زر بميم زرمي بمي بغضب مي، نون لام زبر نلام كلا زبر لا نلا، بغضب من الله هازره بغضب من الله، ذلك بما عصوا، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا كانوا يعتدون، عين زبر ع صاد واو زبر صو واو زبر وا، عصوا كانوا يعتدون.